هاد الصالون دار حاله في مواقع التواصل الاجتماعي و les derniers temps مهبليني عليه. خاوتي، خيرت ندير لكم فيديو عليه. كيما راكم تشوفوا، salon marocain tissu مغربي 100%، فخم خاوتنا، مخدوم en bois hêtre وفيه لمسه سوريه. خونا فراس دار la sculpture 3D خاوتي، اللي الخدمة تاعها ماشي سهله، ربي يبارك. كيما راكم تشوفوا، شوفوا les tables خاوتنا، شوفوا في ال côté كيفاش مخدوم. الخدمة تاعو بزاف بزاف، ربي يبارك، استفادوا منه خاوتي. هذا كيما راهو complet هكا يدير 65 مليون. sinon نخدموا لكم بالمتر، 6 ملايين و800 المتر، بالقاعدة D30 تاعو والملمس تاع ال tissu خاوتي. هنا دا ما فهمتوش، مانيش اخصائي في les tissus خاوتي، ولكن صالون يسر الناظرين وفخم باتم معنى الكلمه. كاين بيوت في الجزائر خوتنا يليق لهم غير هكا des salons في هاد la gamme اللي نحكي لكم عليها. تفضلوا للمحل واحكم على le salon هذا. هيدا بارك الله فيكم على المتابعه. وعسى واحدة اخرى خاوتنا المغاربه، حنا عسى كي تكون مغربية نقولوا بلي راهي مغربية، normal نصرحوا. هذا في الجزائر كامل يقولوا لي c'est un salon marocain، عادي. وعسى كي تكون جزائرية راهي جزائريه، والعسه تاعنا راهي تاعكم، العسه تاعكم راهي تاعنا. راني نقول هكا parce que هبلوني في les commentaires، واحد 2000 commentaires كامل مغاربه، نحييهم من هذا المنبر معنا في الصفحه، بارك الله فيكم. وكيف كيف راهي في ايادي سوريا يعني مخبله. تحية كامل الوطن العربي والسلام عليكم. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله. متتبعينا الكرام، كما راكم تشوفوا هذا salon sur mesure حطينا في مستغانم، خرج ما شاء الله، اللهم بارك. نوريكم كي خرج. هذا bois rouge و tissu brocart تاع المغرب، كما راكم تشوفوا خرج ما شاء الله، اللهم بارك. مرحبا بكم في محلكم salon marocain ابو انس. المحل تاعنا راه متواجد في وهران في سيدي البشير امام مطعم الزاوج، وراه عندنا التوصيل لجميع الولايات. مرحبا بكم. هذا bois rouge بالرشمة chargée.